هاي امي برا، امك برا، هنا يا اللي يجي لازم يتفتش. بس كافي. اذا ما يعجبك الشغل سلم ملابسك. لا لا يما، على خليه خليه خليه، ايه خليه. احنا ما صدقنا هو يشتغل يما. بس هو لا يعني ترى ما يعرف، هاي اول مرة يشتغل وما يعرف، لا تاخذ عليه. يما، انت تحكين صدق؟ ايه، فتشني فتشني يما، فتشني، ايه فتشني، وداعتك يفتشني. ولك فتشني، اقول لك يفتشني خاله، ايه فتشني فتشني. ولك فتشني خايب، وين كنا وين صرنا؟ راتب وعيشه وشغل، ولك فتشني، اقول لك فتش. يما، ما تقولي لي شلون افتشك. ولك فتشني فتشني. يما. اقول لك فتشني وغمض تغمض، وانا قاعد اقول لك فتشني، فتش فتش، فتشني فتشني يما. اللي يأمن ديرته لازم يفتش حتى امه وابوه. اي يما. خلاص يما. فتشني.